Hello and welcome my dear students. معاكم مستر محمد عبد الحميد. النهارده هنتكلم عن important ratios. الكلام ده موجود في lesson 1 اللي هو الريشيو، في جوه subtitle اسمه important ratios. شوية ratios طبعا مهمة لازم الطالب يبقى عارفهم. بداية كده ratio number 1 بيقول لك the ratio between the side length of the square to its perimeter. لما جم يقيسوا الريشيو دي او يحسبوها لقوا ان الريشيو دي رقم ثابت اللي هو 1 to 4. دايما مهما اختلف السكوير ومهما اختلف السايد لينث كانت دايما 1 to 4. واحد يقول لي مش فاهم، اقول لك I will prove it to you، هثبتها لك. لو قلنا ادي السكوير ده السايد لينث بتاعه مثلا 5 سنتيمتر، ادي square of side length 5 سنتيمتر. تعال نعمل ريشيو side to perimeter ونشوف. معروف ان السايد احنا لسه قايلين افترضنا ان السايد 5 سنتيمتر. طب البريمتر كام؟ طبعا لو ال1 سايد ب 5 يبقى هنا 5 5 5 اللي هو 5 times 4 يعني اللي هي 20. يبقى 5 to 20. الريشيو دي is not in the simplest form. If you simplify it we will divide by 5. عرفنا ان هي divisible by 5 طبعا because we have if you have 0 or 5 in the units digit you understand that the numbers are divisible by 5. هنا 5 divided by itself equals 1 2 20 divided by 5 equals 4. يبقى الريشيو طلعت زي ما احنا اتفقنا النمبر او الرقم اللي احنا اتفقنا عليه اللي هو 1 to 4. يبقى لو جيت تجرب في اي سكوير مهما اختلف السايد لينث فيه جربت تجيب the ratio. لو جيت تجرب الريشيو بتاعت السايد length of the square to its perimeter you will find that the ratio always will be simplified to 1 to 4. وعلى فكرة by logic هي سهلة، السايد الواحد equals 1 to البريمتر اللي هو كلهم اللي هم 4، فهي الريليشن فعلا منطقية. ولو مش مصدق جرب انت اعمل سكويرز تانية، جرب مرة اديهم سايد لينث مختلف، مرة 6 مرة 7 اي رقم تاني وهيطلع لك نفس الحكاية. طيب ريشيو نمبر 2 واحدة من الامبورتنت ريشيوز اللي لازم الطالب يبقى عارفها. بيقول لك the ratio between the side length of the equilateral triangle to its perimeter. عايزين نعرف السايد الواحد للبريمتر كامل دي ايكوال كام. يبقى تعالى نجرب. ادي side length to perimeter. الكلام على ايه؟ equilateral triangle. ومعروف ان equilateral triangle ماله all the sides of the equilateral triangle are equal in length. The three sides of the equilateral triangle are equal in length. ودي حاجة أصلا معروفة من زمان لأن كلمة equilateral أصلا معناها equal. The sides are equal. حتى فيها كلمة equal اهي. فدلوقتي لما جم يعملوا الريشيو دي ويقيسوها لقوا إن هي constant ratio ثابتة اللي هي 1 to 3 بنفس اللوجيك برضو بتاع السكوير اللي فات ده، نفس الحكايه بالظبط. لو جينا نجرب نعمل مثلا ادي تراينجل اهو. تعال نقول السايد لينث هنا فور اكزامبل 4 سنتيمتر. تعال نجرب نقيس نعمل الريشيو دي بتاعت side to perimeter. احنا قلنا if the side equals 4 يبقى هنيجي هنا نكتب 4 2 the perimeter of the triangle اللي هو the sum of the three sides 4 plus 4 plus كمان مرة 4 هتطلع 12 centimeters. طيب هي الريشيو دي simplified؟ No, we can simplify it more by dividing the two terms of the ratio by 4. 4 divided by 4 equals 1 2 12 divided by 4 equals 3. وجات لنا الريشيو اللي احنا اتفقنا عليها من الأول اللي هي 1 to 3 as we said from the beginning. يبقى أنت لازم تبقى عارف إن الريشيو between the side length of the equilateral triangle to its perimeter هي constant ريشيو ثابتة لا تقبل التغيير اللي هي 1 to 3. ولو مش مصدق اعمل triangles تاني equilateral وجرب تديها side مرة 5 وتعمل نفس الحكاية هيطلع لك برضو if you simplify the ratio at the end هتجيب لك 1 to 3. لو قعدت تجرب من هنا لبكرة الصبح you will get the same ratio at the end. طب تعالى نشوف example أو sorry ratio number 3 نشوف فكرتها إيه. The ratio between
the length of two sides of a square. يعني ratio of a side to another side. اصلا السايد والسايد بتاع السكوير الاثنين اكيد equal دايما، لان لو قلنا لو السايد ده مثلا 6 سنتيمتر يبقى ال other side also will be 6 سنتيمتر هو كمان، عشان هو اصلا square، ومعروف ال square is a quadrilateral in which all the four sides are equal in length. يعني كل four sides are equal. فonce ان انا قلت square معروف ان انا بتكلم عن شكل ال four sides فيه are equal. طيب دلوقتي بيقول لي the ratio of the side to another side. يعني لو 6 to 6. عارفين الريشيو دي طبعا شكلها غريب اول مره تشوفوها. طبعا it means that we can divide by 6. نعملها simplify. هتبقى 6 divided by itself ب 1، والناحيه الثانيه برضو هنا ب 1، والريشيو دايما بتجيب لي الاجابه دي اللي هي 1 to 1. ولازم تبقى انت حافظ دي وعارفها لان بيجي لك سؤال complete في الامتحان على الجزء ده. The ratio between the length of two sides of a square equals 1 to 1. طب تعالى ننزل اللي بعدها. اللي بعدها دي عايزه شويه تركيز لانه يدخلني في منطقه ال circumference of circle. طيب the ratio of the diameter length of a circle to its circumference. علشان تعدي الجزء ده لازم تبقى فاكر الرولز بتاعت ال circumference that we studied in primary 5 in the second term. درسنا ان ال circumference of circle equals pi times d. طب اشمعنى خدت الرول ده؟ على فكره في رول تاني، في رول تاني بتاع ال circumference of circle اهو. circumference of circle هحتاجه تحتيها اللي هو 2 times pi times r اللي هو الراديوس. طيب circumference equals pi times d هو ده اللي انا هشتغل بيه دلوقتي لان هو ايه لي diameter، اكيد مش هشتغل بالراديوس. يعني انا دلوقتي هحتاج الرول ده اكتر. طيب the ratio of the diameter length of a circle to its circumference دي تحسبها ازاي؟ طيب diameter length to the circumference equals. طيب diameter كده كده دايما equals d. افهم بقى دي لان دي مهمه قوي ركز فيها. equals d to the circumference. السيركمفرنس كله كام؟ pi times d. pi times d. اوكي. Can we simplify this ratio؟ طبعا انا عارف ان انت مش فاهم حاجه لان انت شايف symbols قدامك، شايف diameter، شايف pi، شايف times d، لكن تقدر تعملها simplify ازاي؟ لان في two common factors عندك هنا d وعندك هنا d، يبقى اقدر اعمل divided by d. يعني ايه divided by d؟ طبعا هو انت متعود dividing by numbers. divided by d معناها بص بقى كده d divided by itself equals 1 2 pi divided pi times d divided by d. the d will cancel with the d يبقى لي هنا pi. طب اللي حصل ده معناه ايه او حصل ازاي؟ طيب انا هوريك حاجه على جنب كده، تعال نشوفها وهوريك ريشيو معينه، تعال نعملها سمبليفاي وافهم الفكره. لو قلت لك ريشيو ما بين 2 يعني 2 اهي 2 تايمز 4، طبعا انا كاتبها لك بالشكل ده علشان تبقى نفس الفكره. دي 2 باي تايمز دي. طب ليه انا عملت كده؟ عشان هوريك طريقه السمبليفاي بتاعت الريشيو دي. الريشيو دي عشان اعملها سمبليفاي هلاقي ان انا عندي الكومن number between the two terms of the ratio هو مين؟ 2. يبقى أنا كده I'm able to divide the whole ratio by 2. طب إيه اللي هيحصل؟ 2 divided by itself equals 1. طب الناحية التانية 2 times 4 دي كلها كده لو جيت أعملها divided by 2 this means إن ال 2 الأولانية دي will cancel with this 2 هيتبقى لي هنا مين؟ 4. هتبقى 1 to 4. دي نفس الحركة اللي حصلت في النمبرز دي هي بالظبط اللي حصلت هناك. ال d cancelled with d واتبقى لي هنا pi. يبقى الإجابة 1 to pi. The ratio of the diameter length of a circle to its circumference. طيب نفس اللعبة بالظبط وبنفس الطريقة بس المرة دي the ratio of the radius length of a circle to its circumference. طيب معروف إن الراديوس، تعالى نكتب هنا كده radius to circumference. ماشي. The radius length of the circle is always denoted by the letter R. يبقى we will put here
نعمل هنا R to the circumference. طب هل ينفع اجيب السيركمفرنس ده؟ لا بلاش تجيب السيركمفرنس ده، خليك في السيركمفرنس بتاع ده الراديوس لينث اوف ا سيركل. يبقى هتقول لي 2 باي R. طب ايه الحاجة الكومن اللي موجودة ما بين ال two terms of the ratio؟ عندك هنا R وعندك الناحية التانية R, which means that we can divide the whole ratio by R. اقدر اعمل الريشيو كلها division by R. يبقى R الأولى دي divided by itself divided by نفسها هتبقى equals 1. Any number divided by itself or anything divided by itself equals 1. طيب 2 pi R التانية دي هتلاقي إن ال R التانية هنا this one will be cancelled with this one. يبقى لي 2 pi. يبقى الإجابة النهائية 1 to 2 pi. الجزء ده انت مهم انك تحفظه لان بنسألك فيه دايما وبيجي لك في الامتحان في شكل complete. يعني انت مطالب بحفظ الريشيوز دي او معرفتها. انا في الحقيقه بحب افهمك الارقام دي جت منين. ممكن تيتشر تاني يحفظها لك يقول لك the ratio between the side length of the square to its perimeter equals 1 to 4 ويقول لك احفظها وخلاص هي بتتحفظ لان ده رقم ثابت. لكن انا يعني بحاول افهمها لك واقول لك النمبر الثابت ده جه منين حتى عشان مخك يستوعب الامر قبل ما تحفظ الحكايه. طيب نيجي هنا the ratio between the side length of a rhombus. الرومبس ده درسناه من زمان. الرومبس معروف ان هو the four sides of the rhombus. هو شبه السكوير شويه بس في طبعا اختلاف ان الانجلز مش 90. ده الرومبس. يبقى all the four sides of the rhombus are equal in length معروفه. طيب بيقول لي the ratio between the side length of the rhombus to its perimeter للبريمتر بتاعه. دي شبه بتاعت السكوير اللي كانت فوق، شبه اللي احنا قلناها هنا بتاعت السكوير الاولى دي. نفس الفكره بالظبط. مهما جبت اي رومبس هتلاقي الريشيو equals 1 to 4 مهما اختلف السايد لينث. لو كان السايد 5 6 7 8 9 اي حاجه في الاخر هتلاقي نفسك انك مضطر تعمل سمبليفاي وهتوصل بالريشيو بتاعتك ل 1 to 4. انصحك لو ما فهمتش الفيديو ده كويس قوي او في حاجات وقعت منك ارجع تاني دوز بوز او ارجع تاني للفيديو من اوله واسمع الكلام ده واقراه تاني. هتلاقيه مكتوب في كتاب المعاصر او في اي كتاب تاني اقراه. والجزء ده مهم جدا وطريقة الاسئلة اللي موجودة عليه بتيجي في شكل كومبليت اكتر. كان معاكم مستر محمد عبد الحميد وشكرا.